بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا بحضراتكم. أتمنى تكونوا بخير وبصحة وسعادة. معكم إسلام صقر. فيديو اليوم بعنوان أكاديمية تخريج قادة مصر. السيدات والسادة المشاهدين، تابعوني لنهاية الفيديو عشان نعرف أصل الحكاية. فاصل ونواصل. جاهزين يا رجالة؟ جاهزين يا فندم. الله أكبر. الفيديو ده موجه بالأخص للشباب اللي بدأ عقله يتفتح وعاوز يفهم. لازم نكون عارفين انه من يوم 30/6/2013 منصب رئيس جمهورية مصر العربية مش متروك للصدفة، من يوم تولي جمال عبد الناصر رئاسة مصر. لكن الرجوع للي حصل في 2011 هيدخلنا في تساؤلات لسه ما جاش الوقت الإجابة عنها. لما فجأة لواء يبقى مدير المخابرات الحربية، وفجأة يبقى ففريق أول، فمشير، فرئيس جمهورية، كل ده في أقل من 3 سنوات. اللي فات ده لا يخضع لأي مقاييس، فهو لا الأقدم ولا الأكثر خبرة ليتولى إدارة المخابرات الحربية، مع العلم أن الاختيارات تخضع لمواصفات لا علاقة لها بالأقدمية. ولا هو الأقدم ولا الأكثر خبرة ليتولى قيادة الجيش، ولا خاض حربا ليحصل على لقب مشير، ولا هو الأعرق سياسيا واقتصاديا ليجلس على عرش مصر. فازاي راجل بيجي من بعيد ليخترق كل الصفوف، متجاوزا كل الأعراف العسكرية والسياسية والدبلوماسية، ويفسح له الجميع الطريق وكأنهم كانوا ينتظرون مجيئه؟ هل ده من باب الصدفة؟ وبعدين تتفاجئ ان الراجل ده ليس رجلا عاديا، فقد تعودنا أن يتولى منصب رئيس الجمهورية شخص ضليع سياسيا، أو متفوق اقتصاديا، أو من القامات علميا، أو مرموق دبلوماسيا، أو ذو حضور ووجاهة شعبيا، أو يتمتع بالكاريزما قياديا. ولكن أن يأتي رجل فيه كل تلك الصفات، أو على الأقل لديه قدر لا بأس به من الإحاطة بكل تلك الصفات، ده الغريب في الموضوع. هل يعد ذلك من باب المصادفات؟ احنا متعودين ان رئيس الجمهورية بيجي ببرنامج قابل للتحقيق على الارض كمشروع قومي مثلا، وبيوعدنا بتنفيذه، وبيوفر له جميع الطاقات الممكنة لإنجازه. لكن أن يأتي شخص بحزمة برامج وعدد لا محدود من المشاريع القومية، وإعادة رسم خريطة العالم مع الأخذ في الحسبان علمه بأماكن تلك المشروعات وتوفير التمويل الخاص بها في وقت حرب ضروس والسير في طرق دبلوماسية معدة مسبقا، هل كل ده من باب الصدفة؟ يجيب الرجل على تساؤلاتنا ويقول: أنا عارف كل مشاكل مصر وحلولها زي ما أنا شايفكم قدامي كده. أوعدكم أن مصر تكون في مصاف الدول المقدمة في 2030. متى يا سيد الرئيس علمت بجميع مشاكل مصر وأنت لم تكن يوما إداريا أو مدنيا؟ ومتى يا سيادة الرئيس أعددت برنامج مصر 2030 في وقت كان كل أملنا فيه فقط هو الخروج من دوامة الإرهاب والتقسيم؟ كل الكلام اللي فات ده ملوش إلا تفسير واحد بس: إن هذا الرجل تم إعداده جيدا في مكان ما ليتولى حكم مصر في أصعب فتراتها، وعلشان يتم إعداد هذا النموذج اللي مفهوش غلطة يلزمه لا يقل عن 10 سنوات تدريب بتفرغ كامل. ولكن للعلم كل مشاكل مصر وحلولها مكتوبة في 3 مجلدات، وكانت محفوظة في مكان آمن حتى يحين الوقت. يا سادة، إن عبد الفتاح السيسي تم إعداده وتأهيله وتخريجه من قلب أكاديمية سرية مصرية تعمل منذ فترة طويلة لإخراج القادة. يفرزون المتفوقين، يضعونهم تحت اختبارات صارمة، ثم يتم تدريبهم على أعلى المستويات. وعلى غرار تلك الأكاديمية تم عمل كيان شبيه لها يقوم بتدريب الشباب في برنامج التأهيل تحت رعاية السيد الرئيس لإخراج نماذج شبابية مؤهلة لتولي المسؤوليات داخل الدولة. وما دامت هناك أكاديمية أخرجت هذا الرجل، فبالتأكيد في نماذج تانية تتدرب في تلك الأكاديمية الخفية لتولي المنصب بعد الرئيس السيسي. وهذا ليس تعديا على الديمقراطيات، ولمن يرى نفسه أفضل من منتجات تلك الأكاديمية فليتقدم الصفوف وليقدم نفسه للشعب. إذن لن يترك منصب رئيس الجمهورية لأي صدفة تانية. شأننا في ذلك شأن الدول المتقدمة، ففي أمريكا أو فرنسا أو ألمانيا إلى آخره
هناك حزب أو حزبان رئيسيان يقوم كل منهما بتدريب طلائعه وكوادره على أعلى المستويات ليكونوا في وقت ما لائقين لقيادة وتشريف بلادهم. يا سادة، لقد أصبحنا دولة قوية لا مجال فيها للمهاترات ولا المراهقات. فتح السيسي لم يقضي حياته كلها تدريبا ودراسة وتعليما ومكابدة ليقود مصر فترة ويرحل الرجل معنا بما يؤهله لقيادة البلد حتى انتهاء البرنامج الذي تدرب عليه وأعد له، مصر 2030. وهذا ليس للنقاش وليس خاضعا لأي مهاترات. ينعمرها ينعمرها. ومن سيخلفه يتم إعداد برنامجه الخاص به دلوقتي، سيظهر قبل انتهاء برنامج السيسي، وهيقدمه السيسي بنفسه للناس، وهيكون على نفس الدرجة من الكفاءة والفاعلية وفي نفس عمر السيسي لما تولى قيادة مصر، وسيقبله الشعب قائدا كما فعلوا مع السيسي. إذا كان ذلك كذلك، فما دورنا نحن كشعب؟ دورنا هو من أنجح تلك التجربة العظيمة. فقد تم إعداد هذا الرجل جيدا وبإخلاص، ولكن بدون دعم الشعب العظيم له ما كان لينجح ولا نجحت تجربته. من صنعوه اجتهدوا ورهنوا علينا وكسبوا الرهان، فلولا دعمه بترشيحه، ولولا وقوفنا في ظهره وخلف الجيش، ولولا رباطنا وتماسكنا في الفتنة الطائفية، ولولا تحملنا للقرارات الاقتصادية الحربية، ما نجحت التجربة وما نجح الرئيس. اطمئنوا يا سادة، فمصر في أيد أمينة. لا تقلقوا على كنانة الله، فالله حاميها وجنودها يرمون بيد ربهم من يرميها، ونحن شعبها صامدون في وجه كل من يعاديها. وفي النهاية أتمنى أكون قدرت أوصل لحضراتكم الرسالة. اللهم احفظ مصر وشعبها العظيم من كل سوء. اللهم احفظ جيش مصر وشرطتها. اللهم ارحم شهداء الوطن. عاشت الأمة العربية، وتحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. أترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.